مشيت نتعشى البارح مع صاحبتي وقاعدة تحكي لي على قداش برشا she was subject to قبل ما تتزوج. علاش؟ على خاطر في نظرة المجتمع اللي حولها هي وصلت لعمر معين اللي هو critical، اللي لازمها تلقى partner. وبداو هاك السؤالات عاد: وقتاش مش تتزوج؟ ثم شي حويجة؟ أي وقتاش ربي سهل؟ كان انت من العباد اللي يسألوا السؤالات هذوما، نحبك تسأل روحك حاجة كهو: تحبشي انت السؤالات هذوما يسألوهم لك نهار اخر على ولدك ولا على بنتك ولا على اخوك ولا على اختك؟ حاجة اخرى لازمك تتذكرها: حسب قولك، الانسان اللي قاعد تسأل فيه بالك هو جرب مع partners اما ما لقاش ال partner الباهي. علاش انت تكمل على مرمته كما نقول بالتونسي وتزيد تحط عليه pressure وتخليه يمكن يتسرع وياخذ قرار اللي هو مش مقتنع به؟ اماني عايشك، قبل ما تسال سؤال كما هكا حط روحك في مكان الانسان اللي قاعد تسال فيه وقول: يا لندرا انا نفرح ولا نحزن كي عبد تسالني سؤال كيف هكا؟ وكيفاش نجم نجاوب على سؤال كيف هكا؟ يعيشك، خلينا نكونوا احسن واحسن وخلينا نتفادوا السؤالات المحرجة اللي كيما هذه.